قال مدرب المنتخب السنغالي اليو سي سي أن منتخب الجزائر يعتبر بمثابة الشبح الأسود للسنغال. وفي ندوة صحفية نشطها اليو سي سي، استدل الناخب السنغالي بتاريخ المواجهة بين المنتخبين، والتي انتهت بفوز الخضر في 5 مقابلات من أصل آخر 6 مواجهات. وأضاف سيسي أن المباراة المقبلة لن تكون ثأرية، وأنه يعتبرها فرصة لمعاينة لاعبيه والتحضير الجيد لكان 2024 بالكوتيفوار. وعن سبب اختياره للمنتخب الوطني الجزائري لخوض اللقاء الودي، كشف سيسي أن أشبال بالماضي منافس محترم وامتحان حقيقي للسنغال قبل الموعد الإفريقي المنتظر بالكوتيفوار. وللتذكير، يواجه الخضر وديا أسود التيرانكا على ملعب عبد الله واد في العاصمة السنغالية دكار في 12 من سبتمبر بداية من الساعة 8 بتوقيت الجزائر.